اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد يا ربنا بالإيمان والقرآن والإسلام. أنت خلقتنا ورزقتنا وكفيتنا وآويتنا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله ذي الشان عظيم السلطان شديد البرهان قوي الأركان. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستدفع الشر والضر والسحر والحسد والعيون بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أبطل يا ربنا حسدا على العائلة يا ربنا. اللهم أبطل حسدا عليهم أمرضهم وأعجزهم وغلبهم. اللهم أبطل يا ربنا حسدا فيهم وعليهم وعيونا. اللهم أبطل يا ربنا ما في الأم وما في الأب وما في الأولاد. اللهم أبطل يا ربنا ما على الأمراض والأدواء والأسقام. اللهم أبطل يا ربنا ما على السعال والكحة. أبطل يا ربنا ما على الأمراض. أبطل ما على أمراض في قلوبهم وفي صدورهم. أبطل يا ربنا ما على الأمراض في صدورهم وفي بطونهم وفي ظهورهم. اللهم أبطل ما يتجدد عليهم وفيهم وعليهم. اللهم أبطل يا ربنا حسدا اللهم أبطل يا ربنا حسدا عليهم. أبطل يا ربنا عيونا فيهم. أبطلها يا ربنا مؤلمة. أبطلها يا ربنا ممرضة. أبطلها يا ربنا على صدورهم. أبطلها يا ربنا على بطونهم وظهورهم. اللهم أبطل يا ربنا ما أمرضهم وأعجزهم وغلبهم. اللهم أبطل يا ربنا ما ضرهم وكان شرا فيهم مستطيرا. أبطل يا ربنا ما على حمى شديدة والتهاب شديد قوي عظيم. اللهم أبطل ما أعجزهم وغلبهم. أبطل هذا الحسد الشديد والعيون فيهم سرت وجارت، كحة وسعالا وحرارة وآلاما وأوجاعا وضرا. أبطلها من العائلة يا ربنا. أبطلها عليهم وفيهم ومعهم. أبطلها عليهم وفيهم ومعهم. أبطلها يا ربنا أمرضت. أبطلها يا ربنا دوخت. أبطلها يا ربنا صدعت. الله أكبر. أبطل يا ربنا ما على حرارة شديدة. أبطل ما على كحة شديدة. أبطل ما على دوخة وصداع. أبطل ما جثم على قلوبهم. أبطل يا ربنا ما تخمر وتصلب في صدورهم وفي بطونهم. أبطله بلغما ودما وصديدا. أبطله تحجر وقاسيا وتصلب وتجمد. أبطله من صدورهم وبطونهم. الله أكبر.
أبطل حسدا شديدا وحقدا شديدا وعيونا لامة أبطلها على حمى شديدة وكحة شديدة أبطلها على حرارة عالية أبطلها على ضيق الصدر أبطلها على شرقة أبطلها على شرقة أبطلها على شرقة أبطلها يا ربنا أبطل هذه الأحساد والعيون عليهم وفيهم ومعهم. الله أكبر. أبطل يا ربنا هذه الأمراض استولت عليهم أبطلها يا ربنا أحاطت بهم أبطلها يا ربنا استقرت فيهم أياما طويلة أسابيع كثيرة. اللهم أبطلها يا ربنا حسدا وعيونا سببت ضرا وألما وشرا سببت حرارة وكحة سببت التهابا واحتقانا. الله أكبر. أبطل يا ربنا ما في القلب وفي الصدر. اللهم أبطل ما على التهاب واحتقان. اللهم أبطل يا ربنا ما على التهاب واحتقان. الله أكبر. اللهم أبطل ما على التهاب واحتقان. اللهم أبطل ما على التهاب واحتقان. اللهم أبطل يا ربنا ما على التهاب واحتقان وعلى كحة وعلى ألم وضر. اللهم أبطله يا ربنا يا كاشف الضر. الله أكبر. اللهم أبطل يا ربنا ما على مرض ووهن. اللهم أبطل يا ربنا ما على كحة شديدة. اللهم أبطل ما على التهاب واحتقان وحرارة. اللهم أبطل يا ربنا ما أذهب الوعي والعقل والإدراك حسدا وحقدا وظلما وانتقاما وعيونا نظرت على نعمة وعيونا نظرت على نعمة على حكمة على ما آتيت وأعطيت ووهبت يا وهاب. بسم الله بسم الله بسم الله. اللهم أبطل هذه الأحساد يا ربنا والعيون. اللهم أبطلها أمرضت أبطلها يا ربنا أقلقت وأرقت أبطلها للصدر ضيقت أبطلها يا ربنا للجسد أوهنت أبطلها يا ربنا في البطن وفي الصدر أبطلها يا ربنا سببت إسهالا شديدا وآلاما وتلبكات أبطلها يا ربنا التهابا واحتقانا إن الله سيبطله إن الله قادر. اللهم أبطل يا ربنا هذه الأحساد هذه العيون أبطلها في الوالدة في الأم وفي أولادها في الأم وفي الأب في الوالد وفي الوالدة وفي الذرية صغارا وكبارا ذكورا وإناثا. اللهم أبطل يا ربنا ما طال بلاؤه وما عظم ضره. اللهم أبطله يا ربنا جثم على الصدر. اللهم أبطله يا ربنا سبب شرقة
سبب شرقا وسعالا شديدا. اللهم اطره جثم على الصدر، اخرجه يا ربنا دما وصديدا. اللهم اخرجه يا ربنا قيئا، اللهم اخرجه يا ربنا قيئا، اللهم اخرجه الآن يا ربنا قيئا. اللهم فكه يا ربنا وأبطله بحولك يا ربنا. الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله. ابطل يا ربنا هذا الحسد، ابطل يا ربنا هذه العين، ابطل يا ربنا ما يتجدد، ابطل يا ربنا ما يتنقل، ابطل يا ربنا أثر حمى شديدة. يا نار كوني بردا وسلاما، ابطل يا ربنا آلاما وأوجاعا وأسقاما. وإذا مرضت فهو يشفين، فهو يشفيني. اللهم أبطل يا ربنا سحر إنس وجان، وحسد إنس وجان، وشيطان. اللهم أبطل هذا الحسد والعيون فيهم وعليهم. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا والأنفس. بسم الله بسم الله بسم الله. اللهم أبطلها يا ربنا، اللهم أبطلها يا ربنا، اللهم أبطلها يا ربنا مزعجة، اللهم أبطلها يا ربنا مفزعة، اللهم أبطلها يا ربنا مدمرة، اللهم أبطلها يا ربنا مدمرة، اللهم أبطلها يا ربنا مزعجة، اللهم أبطلها يا ربنا ممرضة، اللهم أبطلها يا ربنا مخوفة، اللهم أبطلها يا ربنا على الصدر ضاغطة، اللهم أبطلها على بلغم، اللهم أبطلها على بلغم، اللهم أبطلها على بلغم، اللهم أبطلها على بلغم، اللهم أبطلها على علاقة، على علق، على علاقة، على بلغم، على بلغم. اللهم أبطل ما في الصدر والبطن، اللهم أبطل يا ربنا ما في الظهر، اللهم أبطل ما في الأم أثر على الذرية، اللهم أبطل ما في الأم أثر على الذرية، اللهم أبطل ما في الأم أثر على الذرية، اللهم أبطل ما في البيت أثر عليهم، اللهم أبطل ما في البيت أثر عليهم، ما في البيت وخارجه وخارجه. اللهم أبطله سحرا عظيما وحسدا ونفسا خبيثة، ونفسا خبيثة حلت واستقرت فآذت وأمرضت وعلى احتقان والتهاب كانت. الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله. وإذا مرضت فهو يشفين. اللهم أبطل يا ربنا ما كان على الأمراض والأدواء والأسقام، أبطله يا ربنا دوخة وصداعا، أبطله يا ربنا دوخة وصداعا، أبطله دمر الهرمونات، أبطله يا ربنا دمر الغدد، أبطله يا ربنا أنقص المناعة، أبطله يا ربنا أنقص المناعة، أبطله يا ربنا يجري في الدم، أبطله يا ربنا يسري في العظم، أبطله يا ربنا على التهاب واحتقان. الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله. اللهم إنهم يستشفون يا ربنا بآياتك، فاللهم اشفهم يا ربنا، اللهم اشفهم يا ربنا مما ألم بهم، اللهم عافهم يا ربنا مما فيهم، اللهم اشفهم يا ربنا من هذا الحسد، من هذا الحسد، من هذا الحسد، من هذا الحسد غلبهم وقهرهم. اللهم الآن يخرج منهم يا ربنا، اخرجه منهم يا ربنا بحولك، اخرج يا ربنا هذا الحسد الشديد، اخرجه يا ربنا جثما على الصدر، اخرجه يا ربنا كحة وصداعا، اخرجه يا ربنا حرارة وألما وضرا. اللهم ابطله في الأم أثر على الذرية لأجل تدميرها وهوانها، لأجل ضرها وخوفها وفزعها. اللهم ابطله يا ربنا تجدد فيها وتعدد وتمدد وتشدد. اللهم ابطله يا ربنا في الأمة، اللهم ابطله يا ربنا في الذرية، اللهم ابطل يا ربنا هذا الحسد الشديد والحقد الشديد
والعيون عليها وعلى أولادها، على الجمال والكمال، على الجمال على الجمال، على الكمال على الكمال، على الصحة والعافية، على الصحة والعافية، على ما آتيت ووهبت، على صبر جميل، على صبر جميل، على صبر جميل، وعلى شياكة وأناقة، وعلى نظافة ونزاهة، وعلى نظافة ونزاهة، وعلى دين قويم، وعلى دين قويم وخلق حسن، وعلى دين قويم وخلق حسن، وعلى دين قويم وخلق حسن. الله أكبر. ابطل يا ربنا ما على التهاب، ما على الالتهاب والاحتقان، اللهم ابطله يا ربنا، ابطله يا ربنا كحة شديدة، ابطله يا ربنا التهابا واحتقانا شديدا، ابطله يا ربنا حرارة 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 شديدة شديدة، ابطله يا ربنا قتلا لها ولهم، ابطله يا ربنا قتلا لها ولهم، ابطله يا ربنا شرقة، ابطله يا ربنا شرقة، ابطله يا ربنا شرقة لها، ابطله يا ربنا كتمة لنفسها وأنفسهم، اللهم ابطله يا ربنا، ابطله يا ربنا في الأم وفي أولادها، ابطله في الوالدين وفي الذرية حسدا شديدا، حسدا شديدا وحقدا دفينا. الله أكبر. ابطل يا ربنا هذا الحسد، ابطل يا ربنا هذا الحقد، اللهم ابطله يا ربنا عليهم وفيهم ومعهم، اللهم ابطله من الأهل والأقارب، اللهم ابطله من الجيران، من الجيران، من الجيران الناظرين، الناظرين الناظرين، من الجيران، من الجيران، من الأقارب، من الأقارب، من الأقارب، الحاسدين، الحاسدين، الحاقدين. الله أكبر. اللهم ابطل يا ربنا حسدا وحقدا، ابطل يا ربنا ما كان ظلما وانتقاما، ابطل يا ربنا ما كان حسدا وحقدا على الأم وعلى الأب، على الأم وعلى الأب، أثر على الذرية وأذية عليهم، وأذية عليهم، وخزية وبلية وفتنة قوية. اللهم ابطل هذه الأمراض، اللهم ابطلها حسدا، اللهم ابطلها حقدا، اللهم ابطلها ظلما، اللهم ابطلها بغيا، اللهم ابطلها التهابا، اللهم ابطلها احتقانا، اللهم ابطلها يا ربنا كحة شديدة، ابطلها يا ربنا جثمت على الصدر، ابطلها يا ربنا جثمت على الصدر، ابطلها يا ربنا استولت على البطن، ابطلها يا ربنا استحوذت على العقل والإدراك والذهن، اللهم ابطلها يا ربنا. الله أكبر. اطفئ يا ربنا نارها، اطفئ يا ربنا نارها، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، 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 أطفأها الله. يا نار، يا نار، يا نار كوني بردا، يا نار كوني بردا وسلاما، يا نار كوني بردا، يا نار كوني بردا وسلاما. اللهم ابطل يا ربنا ما ضرهم وكان شرا فيهم مستطيرا، اللهم ابطل ما على العذاب والنكال، اللهم ابطل ما على الخوف، اللهم ابطل ما على حرارة، اللهم ابطل ما على ضر شديد، اللهم ابطل ما على غلبة عليهم يا ربنا، اللهم ابطل ما جثم على الصدر، ابطله حسدا حسدا حسدا
حسدا شديدا. اللهم ابطل هذا الحسد من إنس وجان. اللهم احل يا ربنا عقد الحسد. اللهم أخرج يا ربنا هذا الحسد. اللهم أخرج يا ربنا شيطان الحسد. اخرج عدو الله. اخرج يا ربنا العدو الظالم. اخرجوا يا ربنا من الأم وأولادها. اخرجوا يا ربنا من الأب وأولاده وزوجته. الله أكبر. بسم الله أرقي نفسي وإياكم، والله يقيني وإياكم، والله يكفيني وإياكم ويحميني وإياكم ويعافيني وإياكم. اللهم أبطل يا ربنا هذا الحسد. اللهم أبطل يا ربنا هذا الحقد. اللهم أبطل يا ربنا هذا الظلم. اللهم أبطل يا ربنا هذا البغي. الله أكبر. اللهم أبطل يا ربنا ما جثم على الصدر. اللهم أبطل يا ربنا ما سبب الكحة، ما سبب السعال الشديد، ما سبب السعال الشديد. اللهم أبطل يا ربنا ما سبب الالتهاب والاحتقان. اللهم أبطل ما سبب الالتهاب والاحتقان والحرارة والحرارة. اللهم أبطل ما سبب حرارة. اللهم أبطل ما سبب ضيق الصدر والهم والغم والكرب الشديد والاختناق والشرقة والاختناق. اللهم أبطل يا ربنا ما سبب دوخة وصداعا وألم وضر وشدة وبلاء، وبطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله قادر، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله قادر. يا نار كوني بردا وسلاما، يا نار كوني بردا وسلاما، يا نار كوني بردا وسلاما، يا نار كوني بردا وسلاما. اللهم ابطل هذا الحسد الشديد. اللهم ابطل هذا الحقد والغل عليهم وفيهم ومعهم وبينهم. ابطله فوقهم وتحتهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم. ابطله يا ربنا فيهم يسري ويجري. ابطله يا ربنا على سعال شديد وامراض وأدواء وأسقام ودوخة وصداع وإسهال. أبطل يا ربنا ما دمر وزلزل وسلسل. اللهم ابطله يا ربنا زلزالا شديدا. اللهم ابطله يا ربنا قهرا عظيما. اللهم ابطله يا ربنا فيهم وعليهم ومعهم. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله قادر. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله قادر. وبطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله قادر. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله قوي، إن الله قادر. اللهم ابطل يا ربنا هذا الحسد. اللهم ابطل هذا الحسد والحقد عليهم. اللهم ابطله يا ربنا ضرهم، ابطله يا ربنا كان شرا فيهم.
أبطله يا ربنا أذية عليهم، أبطله يا ربنا زلزالا شديدا عليهم، أبطله زلزالا شديدا فيهم، وزلزلوا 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 زلزالا شديدا. اللهم أبطل يا ربنا هذه الأحساد غلبتهم وأمرضتهم، أبطلها يا ربنا بحولك وقوتك وقدرتك يا ربنا. اللهم أبطل هذه الأحساد والعيون قوية متينة عظيمة شديدة. اللهم أبطلها يا ربنا ممرضة، أبطلها يا ربنا مهلكة، أبطلها مدمرة ومزلزلة ومسلسلة. اللهم أبطلها يا ربنا حارة لامة قاتلة. اللهم أبطل يا ربنا ما سبب الكحة والآلام والأوجاع. اللهم أبطل ما سبب السعال والحرارة. اللهم أبطلها كلها بحولك وقوتك وقدرتك. اللهم أبطل ما جثم على صدره وصدرها. اللهم أبطل ما جثم على صدر الوالد والولد. اللهم أبطل ما جثم على الصدر حسدا شديدا وحقدا دفينا وغلا عظيما وعيونا. اللهم أبطلها كلها. اللهم فكها يا ربنا كلها. اللهم أخرجها بلغما وصديدا ودما. اللهم ألقها يا ربنا من الجسد. اللهم قذفها يا ربنا من الجسد. اللهم طهر يا ربنا الوالد والولد. طهر يا ربنا الصدر والقلب. طهر يا ربنا الحنجرة. طهر يا ربنا الدم والعظم والمفصل والعصب والهرمونات والغدد والفيتامينات. اللهم طهر الأحشاء والأمعاء يا ربنا. اللهم طهر يا ربنا الدم والعظم والمفصل. طهر يا ربنا الوالد والولد. طهر يا ربنا البيت والمركب. الله أكبر. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه حسد شديد وحقد دفين وغل عظيم. اللهم أبطل هذه العيون والأحساد يا ربنا. اللهم أبطلها سببت التهابا واحتقانا، سببت كحة شديدة وحرارة. اللهم أبطل هذه الأحساد والعيون. اللهم أبطلها يا ربنا تتجدد عليهم، تتنوع فيهم أمراضا وأدواء وأسقاما، وتحل فيهم أياما طوالا، أسابيع طوالا، أشهرا طوالا. اللهم أبطلها يا ربنا. اللهم أبطلها يا ربنا وأخرجها يا ربنا من الأم وأولادها. اخرجها يا ربنا من الوالد والولد. اللهم أبطلها يا ربنا. اللهم أبطلها يا ربنا. عليها ثعبان عليها ثعبان وحية. الله أكبر. اللهم أبطلها عليها ثعبان وحية. عليها أسد وأسود. عليها خبيث في الرأس وفي الجسد. عليها خبيث في الوالد وفي الولد وفي البيت. الخوف على التخويف يا ربنا، وعلى الهم والغم، وعلى كرب شديد يا ربنا، وعلى التهاب واحتقان، وعلى حرارة شديدة، وعلى شرقة لأجل الموت. اللهم أبطل هذه الأحساد والعيون يا ربنا. الله أكبر. اللهم أبطلها يا ربنا. أبطلها صدا عن الدين، عن الصلاة. اللهم أبطلها نزيفا لها. اللهم أبطلها نزيفا لها، وحصرا لدورتها، وآلاما لها ولأولادها ولزوجها. اللهم أبطلها يا ربنا.
اللهم ابطلها يا ربنا، اللهم ابطلها يا ربنا حرارة، اللهم ابطلها يا ربنا برودة، حرارة وبرودة. اذهب يا ربنا حرها، اذهب يا ربنا بردها، اذهب يا ربنا نصبها ووصبها. اللهم اذهب العين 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 العين، اخرجها يا ربنا اخرجها يا ربنا من القلب ومن الصدر، اخرجها من القلب من القلب من القلب من القلب، على خوف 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 خوف، على خوف وخفقان، وعلى طعن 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 طعن، وعلى طعن ووخز يا ربنا للقلب وللصدر، للقلب وللصدر وللظهر وللظهر وللظهر. اللهم ابطلها يا ربنا، اللهم ابطلها يا ربنا، اللهم اخرجها يا ربنا، اللهم ابطلها يا ربنا، اللهم ابطلها يا ربنا، اضعف يا ربنا قوتها، اخرج يا ربنا داءها، اخرج يا ربنا بلاءها. الآن يا ربنا بحولك، الآن بقوتك وقدرتك، بطل ما كانوا يعملون، بطل ما كانوا يعملون. الله أكبر. اقذ فيه اقذ فيه اقذ فيه اقذ فيه. اللهم اجعلهم يا ربنا يقذفون الأسحار والأحساد والأحساد والعيون يا ربنا علقا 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 وقيئا شديدا يا ربنا، علقا شعرا وظفرا يا ربنا وماء أحمرا يخرج يا ربنا أحمرا وأخضرا وأسودا يا ربنا. اللهم أخرج يا ربنا هذا البلاء قيئا وغائطا وبولا ومع دورتها. اللهم اخرج البلاء دما وصديدا وبلغما، اخرج يا ربنا الضر، اخرج يا ربنا البأس، اخرج يا ربنا البأس، اخرج يا ربنا البأس، اخرج يا ربنا البلغم. اللهم اخرج يا ربنا البلغم، اللهم اخرج يا ربنا البلغم، اللهم اخرج يا ربنا العقد، اللهم اخرج يا ربنا العقد، اللهم اخرجها يا ربنا، اخرجها يا ربنا ضرا، اخرجها يا ربنا ألما. اللهم اخرجها يا ربنا الآن تخرج، الآن تخرج، الآن تقذف تقذف تقذف، الآن تقذف يا ربنا بحولك وقوتك وقدرتك. اللهم ابطل يا ربنا ما على التهاب، ما على التهاب واحتقان، وما على حرارة شديدة، وما على سعال شديدة، وما على كحة بلغمية ناشفة. اللهم ابطلها أحسادا وعيونا. اللهم ابطل يا ربنا ما صرف النوم، ما قلل النوم، ما خوف وفزع، وما على أحلام مزعجة، وما على ما يفزع ويخوف. أبطله يا ربنا، أبطل ما على وسوسة ووشوشة. اللهم ابطله يا ربنا، ابطل يا ربنا ما على ضر شديدة، وما على غلبة شديدة. اللهم ابطله يا ربنا بحولك يا ربنا وقوتك وقدرتك يا ربنا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه حسد شديد، حقد دفين، وعيون على الجمال والبهاء والنظارة، وعلى النظافة، وعلى دين واستقامة. الله أكبر. بسم الله. فتبارك الله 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 فتبارك الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. فتبارك الله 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 فتبارك الله. ابطل يا ربنا
ما جعل الأمراض تحل فيهم وتسكن فيهم. اللهم أبطل هذا الحسد والحقد والغل والعيون اللهم أبطل أذية من ساكن في الوالدة، أذية من ساكن في الوالدة، في الأم أذية بالغة يجري تخويفها وغلبة عليها، لأجل تخويفها وغلبة عليها وعلى زوجها وأولادها. عليك به يا ربنا ظلمها وظلم زوجها وأولادها، عليك به يا ربنا خبيثا مستخبثا يحسدها ويحسد أولادها وزوجها ويحقد عليها وعلى زوجها وأولادها. عليك به يا ربنا الآن تقطعه، الآن تمزقه. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. فك يا ربنا مرابطه، احل يا ربنا عقاده فيها وفي زوجها، احل يا ربنا عقاده فيها وفي زوجها وفي أولادها وفي بيتها، احل يا ربنا عقاده. فك يا ربنا مرابطه على آلامهم، على أوجاعهم، على التهاب واحتقان وحرارة وسعال شديدة والتهاب وحرارة واحتقان وعلى آلامها وأوجاعها ونزيفها. الله أكبر. أبطل يا ربنا ما على ضرها وغلبتها، أبطل يا ربنا ما على ضرها وضر زوجها وأولادها، على التهاب، على احتقان، على آلام، على أوجاع، على أسقام متتابعة تحل وتسكن فيهم. الله أكبر. وبطل ما كانوا يعملون. فك يا ربنا مرابطه، احل يا ربنا عقاده، فك يا ربنا مرابطه. الله أكبر. فك يا ربنا مرابطه، احل يا ربنا عقاده، الآن تخزيه يا ربنا، الآن يا ربنا تخزيه. اللهم يا ربنا، اللهم عليك به يا ربنا، عليك به ساحرة، عليك به حاسدة، حسدها وزوجها وأولادها، حسدهم نعمة، حسدهم عافية، حسدهم عافية، حسدهم نعمة، حسدهم صحة، حسدهم نشاطا، حسدهم حبا فيما بينهم، وقربا، حسدهم عافية، حسدهم قربا، حسدهم حبا، حسدهم عافية، حسدهم صحة. الله أكبر. عليك به يا ربنا. اللهم يا ربنا فك رباطه، فك يا ربنا ما ربطه فيها وفي زوجها، وفي أولادها وفي بيتها. فك يا ربنا ما ربطه، فك يا ربنا ما ربطه في بطنها لزوجها وأولادها، في رحمها لزوجها وأولادها، في بطنها لزوجها وأولادها، في رحمها لزوجها وأولادها، في ظهرها لزوجها وأولادها، في قلبها لزوجها وأولادها، في صدرها لزوجها وأولادها، في نحرها، في مريئها، في عنقها، في رقبتها لزوجها وأولادها، في
في راسها في راسها في راسها في راسها في راسها لزوجها لزوجها وأولادها في راسها في راسها في عنقها في راسها في راسها في راسها لزوجها وأولادها لزوجها وأولادها. اللهم أبطل يا ربنا هذه الأحساد والأسحار والعيون والأذية من خبيث فيها ورسول بعذابها ونكال عليها وعلى زوجها وأولادها. اللهم عليك به يا ربنا على التهاب واحتقان وعلى حرارة شديدة وعلى زكام شديدة وعلى زكام شديدة وعلى سعال شديدة وعلى كحة بالغة. اللهم عليك به يا ربنا عليك به على التهاب عليك به على احتقان. اللهم عليك به يا ربنا عليك به يا ربنا يزيد الطين بالله يزيد الطين بالله عليك به يا ربنا عليك به يا ربنا يجعل الأسقام تسكن وتقوى وتعظم فيها وفيهم فيها وفي زوجها وفي أولادها فيها وفي زوجها وأولادها وفي بيتهم وفي بيتهم وفي بيتهم وفي بيتهم وفي بيتهم وفي بيتهم. الله أكبر الله أكبر. عليك به يا ربنا عليك به غلبها وغلبهم غلبها وغلبهم. عليك به يا ربنا ضرها وضرهم. عليك به خوفها على زوجها وأولادها خوفها فزعها يا الله يا الله فطر قلبها. اللهم عليك به اللهم شقه شقا. اللهم عليك به ثعبانا وأسدا. اللهم عليك به شيطانا. اللهم عليك به عاشقا لها عاشقا لها عاشقا لها عاشقا لها عاشقا لها عاشقا لها حاسدا لها ولزوجها وأولادها. حسدها نعمة يحسدها بالليل والنهار حسدها نعمة يحسدها بالليل والنهار. عليك به غلبها قهرها. عليك به قهرها وغلبها. عليك به يا ربنا يضرها ويضر زوجها وأولادها. عليك به خبيثا مستخبثا خبيثا مستخبثا. الله أكبر. بسم الله وبطل ما كانوا يعملون ابطل يا ربنا هذا الحسد ابطل يا ربنا هذا الحقد. اللهم ابطل هذا الحسد يا ربنا والحقد الدفين عليها وعلى زوجها وأولادها. اللهم ابطل يا ربنا هذا الحسد. اللهم ابطل يا ربنا هذا الحقد. اللهم احل يا ربنا عقده احل يا ربنا عقده الخبيثة فيها وفي زوجها وأولادها وفي بيتها ومعها أينما ذهبت ومعها أينما ارتحلت ومعها أينما ذهبت. اللهم أبطلها يا ربنا بحولك. ابطل يا ربنا ما أسقامهم وأمرضهم وكانت سببا في دائهم وضرهم. اللهم ابطل هذه الأحساد يا ربنا والأحقاد. اللهم ابطل هذه الأحساد والأحقاد والعيون يا ربنا. اللهم ابطلها يا ربنا فيهم ابطلها يا ربنا اللهم ابطلها حرارة. اللهم ابطلها حرارة وبرودة. اللهم ابطلها يا ربنا تبلدا للأحاسيس والمشاعر. اللهم ابطلها يا ربنا تبلدا للأحاسيس والمشاعر. اللهم ابطلها يا ربنا ذهابا للعقل والإدراك والذهن. اللهم ابطلها يا ربنا لأجل القتل لأجل قتلها وقتل زوجها وأولادها لأجل القتل والفقر والقلة والذلة والمهانة. اللهم ابطل السحر العظيم والحسد والحقد من إنس وجان فيهم أجمعين. اللهم أبطل ما على المرض. اللهم أبطل يا ربنا ما على التهاب واحتقان. إن الله سيبطله إن الله قادر. إن الله سيبطله إن الله قوي وبطل ما كانوا يعملون. اللهم ابطل يا ربنا ما ضرهم ضرا عظيما. الآن يا ربنا تحلل عقداه. اللهم احل يا ربنا عقداه. اللهم فك مرابطاه. اللهم ابطل حسده وحسدا
وحسد الكثير عليهم. ابطل يا ربنا هذا الحسد، ابطل يا ربنا هذا الحقد، ابطل يا ربنا هذا الغل، ابطله يا ربنا أمرضهم، ابطله يا ربنا غلبهم، ابطله يا ربنا قهرهم، ابطله يا ربنا كسرهم، ابطله يا ربنا أسقمهم، ابطله يا ربنا، ابطله يا ربنا على التهاب واحتقان وحرارة، على التهاب واحتقان وحرارة، على التهاب واحتقان وحرارة على التهاب واحتقان وحرارة، على التهاب واحتقان وحرارة، على التهاب واحتقان وحرارة، على التهاب واحتقان وحرارة وسعال شديد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. وإذا مرضت فهو يشفين ويشفي صدور قوم مؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة، شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة، شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. اللهم اشفهم وعافهم وارفع بلاءهم وضرهم يا ربنا. اللهم خفف عنهم يا ربنا وأزل العيون والأحساد وأذهب حرها وبردها ونصبها ووصبها وأخرج يا ربنا شياطينها بحولك وقوتك وقدرتك يا أحكم الحاكمين. ويا قادر يا مقتدر يا قدير. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم تولى أمورهم واكشف كروبهم في هذه الساعة يا ربنا، وذنب عافيتهم أجمعين يا ربنا، ومرضى المسلمين أجمعين. حصنهم أجمعين بحصنك الحصين المنيع المتين المكين العظيم القوي الشديد يا ربنا. أذهب بأسهم، اللهم أذهب البأس، أذهب البأس واشفي أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفهم بالشافية واكفهم بالكافية. اللهم قهم بالواقية وافتح لي ولهم يا ربنا بالفاتحة. يا فتاح يا خير الفاتحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين والله يعصمك من الناس لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا فيها عين جارية وإذا مرضت فهو يشفين ويشفي صدور قوم مؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان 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 مارد وحفظا من كل شيطان وحفظا من كل شيطان وحفظا من كل شيطان وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة احلل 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 عقدة الله أكبر احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون احلل عقدة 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 الله أكبر وحفظا من كل شيطان مارد احلل عقدة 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 الله أكبر وإذا مرضت فهو يشفين ويشفي صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعيذكم برب الفلق أعيذكم برب الفلق أعيذكم برب الفلق أعيذكم برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعيذكم برب الناس